السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة ان شاء الله هيكون بناء على طلباتكم. جالي طلب مخصوص لطريقة عمل الوحدة اللي قدامنا دي لاستخدام بقايا الخيوط لعمل بطانية بيبي او مفرش سرير او مفرش للسفرة. ممكن كمان تدخليها في شنطة، ممكن تدخليها في عمل بلوزة او شال مستطيل زي ما انت حابة. نقدر نكون منها حاجات كتير جدا. وكان طبعا الطلب ايه اللي ممكن نكونه من الوحدة دي وازاي نعملها وازاي كمان نشبكها مع وحدة تانية. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم مجموعه من الالوان. هستخدم 4 الوان خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. لكن طبعا نوع الخيط اللي انت حابه تستخدميه زي ما انت حابه الموجود عندك تقدري تستخدميه، بس على شرط يكون كل الخيوط سمك واحد مع حجم ابره واحد. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه هبتدي اكون مجموعة من السلاسل. بجيب الخيط بسيب منه مسافة وبلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. بدخل داخل الحلقة بلف الخيط وبخرج منها، وطرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان ابتدي اكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط بخرج منها 1 2 3 4. بسيب ال3 حلقات اللي هما ال3 سلاسل الاخيره وبروح لاول سلسله. بدخل في الحلقه الاماميه الفرونت لوب، اسحب الخيط واخرج من تحتها وتحت الحلقه الموجوده عندي على الابره. كده بكون كونت دائره ابتدي اشتغل بداخلها. طيب عايزين نشتغل بداخل الدائره دي 12 غرزه عمود بلفه واحده. بعد كل عمود باخد سلسله مسافه. علشان اشتغل اول عمود بيكون عباره عن مجموعه سلاسل. طيب ارتفاع غرزه العمود بلفه بتكون كام سلسله؟ بتكون 3، وهاخد بعد منه سلسله، يعني برتفع في البدايه في السطر الاول 4 سلسله. 1 2 3، ودول اول عمود، ورقم 4 هي المسافه بين العمود الاول والعمود التاني. هروح اشتغل عمود بلفه داخل الدائره. طيب ازاي بنشتغل العمود بلفه؟ كده نعمل مراجعه سريعه. بيكون عندي على الابره حلقه بلف لفه واحده، لانه عمود بلفه واحده جايه من اسمه. بقى معايا حلقتين، الحلقه الاساسيه واللفه اللي لفتها. هنزل بقى داخل الدائره ومعايا طرف خيط البدايه زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. اسحب الخيط الف واخرج من تحت الحلقه تاني اللي عملناها او الدائره اللي عملناها. بقى عندي على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بتبقى معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. بعد كل عمود بلفه باخد سلسله مسافه. تاني بكرر العمود رقم 3، سلسله، وهكذا 4 سلسله، 5 سلسله، 6 سلسله، 7 سلسله، 8 سلسله، 9 سلسله، 10 سلسله، 11 سلسله، رقم 12. وبعده ما ننساش السلسله. نبتدي نعد من اول وجديد. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده بكون خلصت السطر الاول كله. في ثالث سلسله ارتفاع بعد 1 2 في رقم 3 بدخله بقفل بغرزه منزلقه زي ما احنا شايفين كده. بيكون السطر الاول خلص معايا. طيب عايزين نبتدي نشتغل السطر التاني ونبتدي كمان نغير اللون. نجيب اللون تركواز او الازرق، بلفه حلقة على الهواء بالشكل دوت وبقفله كمان عقدة بداية. هسحب الحلقة اللي باللون الازرق من تحت الحلقة اللي باللون البينك، بسيب مسافة من الخيط وببتدي اقص. الخيوط الزيادة كلها بجيبها معايا في ظهر الشغل. طيب هبتدي اشتغل الغرزة الاولى. مش هشتغل على الاعمدة، لا هشتغل على السلاسل. همشي بمنزلقة لغاية السلسلة الاولى اهي، وهبتدي فوق السلسلة دي اشتغل 2 عمود بلفة 2 سلسلة، وفوق كل سلسلة بشتغل 2 عمود بلفة 2 سلسلة لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. هرتفع 1 2
3 سلسلة، وبعتبرها اول عمود بلفة، وفي نفس الفراغ تاني بشتغل كمان عمود بلفة، و2 سلسلة، 1 2. الخيوط كلها معايا في الخلف اهي. ارجع اسيب العمود واروح لمكان السلسلة واشتغل 2 عمود بلفة، 1 2 و2 سلسلة، 1 2. هسيب العمود واروح للسلسلة اللي بعده واشتغل 2 عمود، 1 2 2 سلسلة، وهكذا 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود 2 سلسلة. وكل ده بشتغله فوق السلاسل، ما بشتغلش فوق الأعمدة. بكمل الراوند كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وكده في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين فوق كل سلسلة كنت بشتغل 2 عمود سلسلة. في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبعمل غرزة منزلقة. همشي بمنزلقة على الغرزة اللي جاية وابتدي اغير اللون الجديد. بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء وبقفل عقدة بداية. وبحب اقفل العقدة دي، انا ممكن اسحب الحلقة على طول لوحدها، لكن بحب اقفل العقدة دي عشان مهما كويتي غسلتي استخدمتي الشغل اللي بتعمليه مش هيحصل ان هو هيفك معاكي خالص، وهتفضل العقدة دي مقفولة وعمرها ما هتفك ابدا معايا. هسحب اللون الجديد من تحت الحلقة اللي باللون القديم وهمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين. بردك ما بشتغلش على الاعمدة، بشتغل على السلاسل. بنفضل بردك ساحبين معانا الخيوط اللي احنا ايه عايزين نخفيها تحت الشغل. فوق السلسلتين المرة دي هشتغل 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ، وبعد كل 3 عمود بلفة باخد سلسلة مسافة 1 2 3 سلسلة، وبنعتبرها اول عمود بلفة موجود معانا. واشتغل كمان في نفس الفراغ 2 عمود بلفة كده 2، لان السلاسل اول 1 وكده 3، يبقى كده 1 2 3 سلسلة واحدة بس مسافة. هروح للسلاسل اللي بعدها، هسيب بقى العمودين واروح للسلسلتين واشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3 سلسلة مسافة. ونروح فين يا بنات؟ هنسيب العمودين ونروح للسلسلتين نشتغل 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ 1 2 3 سلسلة واحدة مسافة. وبكرر بكمل فوق كل سلسلتين 3 عمود بلفة سلسلة 3 عمود بلفة لغاية ما بكمل الدوران كله. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وكده بكون وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد ما اخدت سلسلة بروح لثالث سلسلة ارتفاع في العمود الاول، برفع الحلقة الامامية زي ما احنا شايفين، وبعد كده بنزلها تحت الابرة وبرفع على الابرة المطب والحلقة الخلفية. اسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الغرزة اللي عندي او الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. بردك بشتغل على السلاسل، يعني همشي بمنزلقة على الغرزة رقم 2، منزلقة على الغرزة رقم 3، ومنزلقة لغاية ما بوصل للسلسلة بنفس اللون اللي احنا ماشيين بيه، او باللون الجديد هنبتدي نعمل اخر سطرين، بس احنا كده كده ماشيين باللون دوت. اللون الاخير هنخليه هو الاحمر. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وبيكون معايا حلقة بنزل تحت فراغ السلسلة، اسحب الخيط واخرج معايا كده حلقتين، بلف الخيط وبخرج منهم بالشكل ده، بكون شغلت غرزة حشو. هاخد 4 سلسلة مسافة 1 2 3 4. هسيب ال3 اعمدة وهروح للسلسلة انزل من تحتها بالشكل ده، اسحب الخيط واخرج والف الخيط واخرج من الحلقتين بغرزة حشو 1 2 3 4. هسيب ال3 اعمدة واعمل غرزة حشو 1 2 3 4. هسيب ال3 اعمدة وهعمل غرزة حشو، وبكرر بنفس الطريقة ان انا بعمل 4 سلسلة حشو 4 سلسلة حشو 4 سلسلة حشو لغاية ما بوصل لنفس المكان اللي ابتديت منه. هكمل وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض ونشوف طريقة تشبيك وحدتنا ازاي النهاردة. رجعت لكم تاني، وكده وصلت لنهاية السطر، وفي النهاية عملت حشو 4 سلسلة. فوق اول غرزة حشو اشتغلناها بدخل واقفل بغرزة منزلقة، وفي نفس المكان هبتدي اغير اللون الجديد. بقفل عقدة بداية
وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. همشي بمنزلقة لغاية السلاسل، مش بشتغل بردك فوق الغرز خالص. بالشكل ده اهو. ببتدي بقى اخد معايا كل الخيوط اللي انا عاوزة اخفيها معايا. طيب السطر دوت هو السطر الاخير، وهو السطر اللي بشبك فيه. الوحدة زي ما احنا شايفينها فراغ من السلاسل الاربعة. مرة بشتغل زاوية بتكون مكونة من 4 عمود، 3 سلسلة، 4 عمود، وبعديهم باخد سلسلة مسافة، واربع سلاسل اللي بعديهم بشتغل عليهم 4 عمود بس فقط لا غير. نرجع سلسلة مسافة. دايما السلسلة المسافة دي هتكون ما بين كل مجموعة ومجموعة، دايما هتكون ثابتة معانا. اما عندنا الفراغ اللي بعده هيكون 4 عمود، 3 سلسلة، 4 عمود، سلسلة مسافة، 4 عمود في الفراغ اللي بعده، سلسلة زاوية، سلسلة 4 عمود، سلسلة زاوية، سلسلة 4 عمود. ولما بقول زاوية يا بنات يعني بقصد المكان اللي بشتغل فيه مرتين، اللي هي فيه 4 عمود، 3 سلسلة، 4 عمود فوق نفس الفراغ. طيب طريقة التشبيك، لما باجي اشبك وحدتين في بعض بشبك فين؟ بشبك في انا عندي هنا 1، الفراغ اللي فوق سلسلة 2، السلسلة اللي بعدها 3، المكان ده رقم 4. لما بتيجي تشبكي اكتر من وحدة بتكون الزوايا مشتركة ما بين اكتر من وحدة. يعني انا مثلا شبكت هنا، هشبك دلوقتي ان شاء الله في الوحدة اللي معايا التانية دي، هنشبك في 1 2 3 4 اماكن. طيب لما باجي اشبك بقى وحدة من هنا ووحدة من هنا، بردك بشبك في نفس الزاوية دي وارجع اخد 2 3 4. يعني بتكون الزاوية مشتركة معايا مع الوحدات اللي بتكون مقابلة ليا من اي اتجاه. انا عندي هنا ده اتجاه، في زاوية هنا وزاوية هنا، الزاوية دي هتكون مشتركة مع الوحدة اللي هتتشبك هنا، والزاوية دي هتكون مشتركة مع الوحدة اللي هتتشبك هنا، وهكذا. ولو عندك مثلا انت وحدة اهي مثلا هتشبكي فيها واحدة فوق هنا، هنشبك فيها واحدة دلوقتي هنا، ونرجع دلوقتي هيكون عندي الزاوية بتاعت الوحدة دي مشبوكة في الزاوية بتاعت الوحدة دي، وهيكون عندي فراغ هنا ايه في النص. المفروض ان انا لما اجيب وحدة تانية من فوق هيكون عندي زاوية لازم تتشبك مع الزاويتين دول. بنزل من تحت الزاويتين وبشبك بردك في نفس المكان، بتكون بقى الزاوية مشتركة معايا في الوحدة دي والوحدة دي والوحدة اللي موجودة عندي من فوق، وهكذا. نبتدي نشتغل السطر بتاعنا. بنرتفع من نفس المكان اللي احنا واقفين فيه 3 سلسلة. بسم الله، 1 2 3. وهشتغل كمان 4 غرزة عمود بلفة، عفوا هشتغل كمان 3 لان احنا دوت اول واحد، يبقى فاضل لنا 3 بحيث ان العدد اجمالي يكون 4. كده 2 3 4. هرجع اخد 3 سلاسل، 1 2 3، وتاني مرة في نفس الفراغ لاني بعتبر دي خلاص اول زاوية معايا. 1 2 3 4. سلسلة مسافة، وقلنا ان هي هتكون دايما ثابتة معانا. واروح اشتغل على الفراغ اللي بعدهم بقى كام مرة بشتغل زاوية ومرة بشتغل 4 عمود. بيكون عندي 6 فراغات بيكون فيهم زاوية، وعندي 6 فراغات التانيين بيكون فيهم 4 عمود. كده 4 عمود بس، يبقى ده 1 2 3 4. المكان اللي جاي هيكون زاوية، اذا بشتغل فيه بس ناخد سلسلة مسافة. المكان اللي جاي هيكون 4 عمود، 3 سلسلة، 4 عمود في نفس الفراغ. طيب ايه رأيكم بقى نشتغل نبتدي التشبيك من المكان ده. نشتغل بس ال4 عمود، 1 2 3 4. كنت لما بشتغل وحدة زاوية كاملة من غير تشبيك، احنا اول وحدة طبعا بنشتغلها كاملة مفيش فيها تشبيك لان هي اول وحدة عندي تلقائي مفيش فيها اي حاجة هتتشبك. طيب انا كنت بشتغل 3 سلسلة. لما هاجي اشبك يا بنات هشتغل سلسلة، وهمسك بقى الوحدة اللي هشبك فيها، برفع دي كده بالشكل ده الخيط من فوق، وعندي الوحدة دي وشها هنا والوحدة التانية وشها الناحية التانية، يعني ظهرين الوحدتين ملاصقين لبعض. شايفين الزاوية اللي فيها 3 سلاسل؟ بنزل من تحتها اسحب الخيط واخرج بالشكل ده. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين، كأني عملت غرزة حشو بالشكل دوت، كأني اخدت السلسلة رقم 2. بعد كده هاخد سلسلة رقم 3 زي ما احنا شايفين. بصوا حتى العدد سلسلة، والمكان الحشو اللي عملته بمثابة سلسلة، والسلسلة الثالثة اللي احنا اخدناها
وهدخل تاني داخل الفراغ عندي اشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. طيب لما جيت سحبت كان ممكن بدل ما اعمل غرزة حشو اسحب الخيط من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة واخرج بغرزة منزلقة مش غرزة حشو، وهوريها لكم دلوقتي ممكن نعملها ازاي. طيب انا دلوقتي هنا كنت باخد سلسله، يعني بصوا شبكت اول حاجه عندي هنا في المكان الزاويه. طيب هنا كنت باخد سلسله، لا مش هاخد سلسله، هاجي بقى انا هنا خلصت الزاويه اهو، بصوا المكان عندي يعني بالظبط ملاصق للمكان هنا. مكان تحت السلسله هنا بقى التانية اللي عندي المقابله الناحيه التانية هسحب الخيط واخرج. لو انا هعملها غرزه منزلقه هسحب الخيط كمان من الحلقه دي كاني اشتغلت سلسله، لكن انا بحب دايما اعملها بغرزه حشو، ان انا بيكون عندي على الابره حلقتين، بدل ما بسحب بقى الحلقه من تحت هنا ومن تحت هنا، لا هسحب الخيط تاني مره من الحلقتين. هرجع تاني مكرر. بصوا يا بنات، لو منزلقه انا معايا حلقه بدخل اسحب الخيط واخرج من تحت السلسله اللي ورا ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره، ده لو منزلقه. اما لو غرزه حشو بيكون عندي على الابره حلقه، بنزل من تحت السلسله اسحب الخيط واخرج، بقى معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. دي بتديني مسافة يعني اكبر او اوسع، بتديني راحة للشغل شوية، بحب اشتغل بالطريقة دي اكتر من المنزلقة. طيب كده بعد ما اشتغلنا زي ما احنا شايفين اهو، شبكنا في السلسلة، هروح بقى للفراغ اللي فيه 4 سلاسل واشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. برضك كنت هاخد سلسلة، لو انا بشتغل الوحدة الاولانية باخد سلسلة وبكمل. انا دلوقتي مش هاخد السلسلة ومعايا حلقة، بنزل من تحت السلسلة اللي في الخلف في الوحدة المقابلة، هسحب الخيط وهخرج، معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. دلوقتي هروح للفراغ اللي فيه 4 سلاسل، المفروض ان انا بشتغل مرة زاوية ومرة 4 عمود، يبقى المرة الجاية هتكون ايه؟ لان احنا خلصنا ال4 عمود هتكون زاوية، والزاوية مكونة من 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود بلفة. كده 2 3 4. كنت باخد 3 سلاسل، هاخد سلسلة واحدة بس، هروح للزاوية اللي ورا من تحت ال3 سلاسل اسحب الخيط واخرج والف الخيط واخرج من حلقتين، واخد بعدها كمان سلسلة وارجع تاني في نفس الفراغ اللي انا فيه، لان انا لسه ما كملتش الزاوية ما ننساش، هكمل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. لو انا عندي وحدة تانية فوق هشبك فيها يا بنات، كنت هدخل من تحت ال3 سلاسل هنا اسحب وارجع ادخل من تحت ال3 سلاسل اللي فوق واسحب منهم. خلاص. طيب دلوقتي انا ما عنديش خلاص وحدات اشبك فيها، عرفنا طريقة التشبيك بطريقة سهلة وبسيطة، وزي ما احنا شايفين الشغل قد ايه بيكون جميل ومميز، مش باين اي حاجة خالص ولا من ورا ولا من قدام، يعني طريقة سهلة وبسيطة ومميزة وشيك جدا في نفس الوقت. هاخد سلسلة وهروح بقى الفراغ اللي جاي المفروض اشتغل فيه ايه 4 عمود بلفة بس، هشتغل فيه 4 عمود بلفة وبكمل الوحدة بتاعتي بنفس الطريقة، ان بشتغل فراغ فوقيه زاوية مكون من 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود، والفراغ اللي بعده بيكون 4 عمود بلفة. 2 3 4 سلسلة، وهكون هنا زاوية 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود، سلسلة 4 عمود بس، سلسلة زاوية، سلسلة 4 عمود، سلسلة زاوية، سلسلة 4 عمود، لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بتكون دي وحدتنا النهاردة بطريقة سهلة، وقلنا في بداية الفيديو احنا ممكن نستخدمها في ايه. انت ممكن تعملي منها مفرش للسفرة، ممكن تعملي منها بطانية بيبي، مفرش للسرير، تقدري تعملي منها شال مستطيل، نعمل منها شنطة، نعمل منها بلوزة، نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا وبطريقة سهلة وبسيطة ومميزة، وباستخدام بقايا الخيوط، مش هنستخدم اكتر منها لو هتعملي حاجة صغيرة. اما طبعا لو هتكوني مفرش للسفرة او مفرش للسرير، بتشوفي كمية الخيط اللي انت محتاجاها وبتشتري من كل لون طبعا الكمية اللي انت محتاجاها، وهعمل معاكم فيديو مخصوص على طريقة تحديد الكمية اللي انت بتستخدميها من كل لون، في سواء في مفرش السفرة او في مفرش السرير او في اي حاجة طبعا انت حابة تعملي.
اتمنى ان الفيديو بتاعنا النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي. وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. هنكمل بقى بنفس الطريقه لغايه ما بوصل للنهايه في ثالث سلسله ارتفاع بقفل بغرزه منزلقه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.